السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، اليوم غندير معكم واحد التحلية تجي زوينة. عندي هنايا داك بسكوي ديال الكوك، عندي جوج ديال ال flan، عندي la vanille وحده، لتر الحليب، وجوج دانون ديال الكراميل، وهاد بسكوي غادي نطحنو مهرمش. هو غندير عليه la vanille، دير هاد ال flan الكراميل جوج عندي.